ليدي غاغا مع آخر 5 رؤساء أمريكيين معلقة: لا شيء أجمل من أن يضع الجميع خلافاتهم جانبا لمساعدة البشرية في مواجهة الكوارث. صورة نشرتها غاغا على تويتر استفزت شتى أنواع التعليقات من مغردي العالم، وتظهر فيها بصحبة رؤساء أمريكا السابقين أوباما، جورج بوش الأب وجورج بوش الابن، بيل كلينتون وجيمي كارتر. وكانت خلال حفل وان أمريكا أبيل لصالح ضحايا الأعاصير التي تعرضت لها الولايات المتحدة مؤخرا. يبدو أن تأثير ليدي غاغا على الرؤساء كان قويا، فبوش الأب تمنى على تويتر أن يغني معها، ورد عليه أوباما قائلا: سندعك تحضر لأغنيتك معها ونحن سنعمل على جمع التبرعات. تخيلوا لو كان دونالد ترامب هو من طلب أن يغني مع ليدي غاغا، فكيف سيكون شكل هذه الأغنية؟